بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم إخوتي الطلبة، كيف حالكم؟ كيف الصحة؟ أرجو أن تكونوا على أحسن حال وأتم صحة، وإني لأظن أنكم قد بدأتم بالاجتهاد وبدأتم تهتمون بالدراسة وبسماع هذه الحوارات المفيدة. فاليوم درسنا السابع، وفي هذا الدرس سنواصل ما بقي من الجمل المتداولة حول التعارف. فتعالوا نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. الجملة الأولى عندنا: هل قابلت لجنة المقابلة عند الالتحاق؟ هل قابلت؟ قابل يقابل مقابلة. نحن شرحنا هذه العبارة. المقابلة بمعنى اللقاء، وكذلك التلاقي بمعنى شخصان يلتقيان، شخصان يجلسان في مجلس واحد، فهذه هي المقابلة وهذا هو اللقاء. وأنتم درستم في المستوى الثاني حوار حول اللقاء. عندما نلتقي نتكلم في ما يفيدنا وفيما يتعلق بالتدريس والدراسة، فالمقابلة معناها اللقاء الشخصي. فهل قابلت يا أخي؟ هل التقيت بلجنة المقابلة؟ يعني هناك لجنة خاصة تجلس لتفصل في الطالب هذا مقبول عندنا أو مردود. المقبول في المدرسة بمعنى ما يعتذر منه، طالب ليس شروطه توافق المدرسة والإدارة، فالإدارة تعتذر وتقول لهذا الطالب: عفوا، ما يمكن لك أن تلتحق بهذه الإدارة وبهذه الجامعة. فهذه اللجنة وهذه الجماعة هي جماعة المقابلة. وبالأردية لو نقول इंटरव्यू वाली जमात, जो आखिर में इम्तिहानात लेकर इंटरव्यू में कुछ न कुछ सवालात पूछते हैं और फिर फ़ैसला करते हैं कि आप हमारे यहाँ मकबूल हैं या कि मकबूल नहीं हैं. फ़अत्तालिब यसअलु तालिबन जदीदन हल क़ाबलत लजनत المقابلة عند الالتحاق يوم الالتحاق بهذه المدرسة. فأجابه: لقد فتحت المدارس للطالبين في التعلم على مصراعيها. فتحت، تعرفون المعنى، فتح يفتح، افتح الباب، أغلق الباب، فهمنا؟ فالمدارس فتحت، فالمدارس مفتوحة للراغبين. الراغبون الذي يرغب، مثلا أنا أرغب في اللعب، أنا أرغب في اللعب، وهو يرغب في المطالعة. فهمنا؟ فمثل هذا نستطيع أن نقول أنا لي رغبة في اللعب وله رغبة في المطالعة. فهناك الراغبون بمعنى الطالبون الذين عندهم طلب، هم يريدون أن يتعلموا العلم. فالمدارس فتحت في هذه الأيام في شهر شوال للراغبين والطالبين في التعلم، أي في العلوم الشرعية، يريدون أن يتعلموا الدين على مصراعيها، أي المدارس مفتوحة على مصراعيها. هناك مصراعان. طيب، المصراع للباب الواحد، لا ننسى هذا الشيء، للباب الواحد مصراعان.
एक दरवाज़े के दो मिसरा होते हैं, यानी एक दरवाज़ा वो खुलता है दरमियान से, तो एक मिसरा दायां हुआ, दूसरा मिसरा बायां मिसरा हुआ। व अना ला अज़कुर मानाहु बिलउर्दियती ला बस, फ़अंतुम फ़हिमतुम लिलबाबी मिसराआनी, फ़हादिहि अलअबवाब हिय मफ़तूहा बिमिसराइहा। طيب، هذه كناية وهذه عبارة على أن المدارس الآن في هذه الأيام تستقبل، المدارس في استقبال الطلاب تستقبل الراغبين والطالبين. فهذه كناية وهذا تعبير جميل جدا أن المدارس مفتوحة بمصراعيها، كأنها ترحب بالطلاب، مرحبا وأهلا مرحبا وأهلا، ترغب بالطلاب. هذا معنى مصراعان ومصراعيها. ثم أحدهما يسأل: هل لك إلمام، هل لك شغف بتعلم اللغة العربية؟ هل لك إلمام؟ بالمثال نفهم هذا. مثلا فلان ألم، لا ننسى معنى ألم. فلان ألم بالمطالعة، فعندما تراه في الليل وفي الصباح وهو مشغول في المطالعة، هذا معنى فلان ألم بالمطالعة. فمعناه اهتم، اهتمام بالغ، اهتمام بالغ، معناه ألم بالشيء، ألم بالمطالعة، وألم بالتدريس والدراسة، وألم باللغة العربية وما إلى ذلك من الأمور. فهذا هل لك إلمام خاص، اهتمام خاص، وتتوجه كثيرا إلى هذا. وشغف، الشغف كذلك الرغبة الزائدة، شغف وشغف بحبها بتعلم اللغة العربية. نعم، اللغة حياة، اللغة حياة، زندگی ہے. ثقافة أي ثقافة، يعني رجل إذا يريد أن يكون مثقفا، أي رجل له شعور وإدراك وعنده معلومات من النواحي الشتى، فهو يحتاج أن يتعلم اللغة، وهي ثقافة، وهو أي اللغة شعار المسلمين، اللغة العربية شعار المسلمين وشعار الإسلام. اللغة لا يمكن أن ننساها، اللغة هذه لغة القرآن والحديث، ولغة المسلمين ولغة أهل الجنة. أنتم تعرفون فضائلها جمة وكثيرة، وخاصة اللغة العربية فهي أم اللغات بالاتفاق، وخاصة اللغة العربية فهي أم اللغات بالاتفاق. اللغات كلها بمعنى تولدت، اللغات كلها تولدت فيما بعد، تولد يتولد، تولدت اللغات الأجنبية أما اللغة العربية فمن لدن آدم عليه الصلاة والسلام إلى يومنا هذا. طيب، هذا معروف عندكم عليه السلام. فهذه هي اللغة الوحيدة التي تحيا دهورا كثيرة، وهي حية إلى 1400 سنة، وهذه اللغة فيما بيننا ونحن نتعلمها إن شاء الله إلى قيام الساعة، هذه اللغة ستبقى بإذن الله. طيب، فهي أم اللغات، هناك اللغة وهناك أمها بالاتفاق بلا تفريق. لماذا ترغب في تعلم اللغة العربية؟ لماذا ترغب؟ ما هو السبب؟ ما هي العلة؟ ما هو الهدف من تعلمك اللغة العربية؟ لماذا ترغب في تعلمها هذا التعلم الاهتمام البالغ؟ فهو في هذا المعنى نستطيع أن نقول تعلمها مثلا. لماذا ترغب؟ يعني لماذا شغفت بها وتريد أن تتعلمها؟ ما هو الأهداف؟ ممكن أن تقول في جواب هذا السؤال، لك أن تقول حتى أتعلم، حتى أفهم
القرآن والحديث. هذا هو أكبر شيء، الإنسان يتعلم اللغة حتى يفهم القرآن والحديث بسهولة، حتى يعرف دقائقها وكنوزها وما فيها من الأمور. طيب، باللغة الإنسان يستطيع أن يصل إلى كنه العلم، لأن هذه اللغة هي أساس. فهو يقول: لماذا ترغب في تعلم اللغة العربية؟ فقال: تاقت نفسي. تاق يتوق بمعنى اشتاق يشتاق. تاقت نفسي إلى تعلمها عندما عرفت أنها لغة أهل الجنة. تاقت نفسي بمعنى اشتاقت نفسي. نكتب هذا: اشتاقت نفسي عندما علمت أنها لغة القرآن والحديث، وأنها لغة أهل الجنة، وأنها من السنة، أن الكلام باللغة العربية من السنة. لذلك أحببت ووددت أن أتعلم اللغة العربية ولا أكون محروما من هذه الفضيلة. فتاقت نفسي معنى اشتاقت نفسي. وأظن هذا يكفي اليوم، وسنقرأ العبارة باللهجة العربية، فأنتم اقرأوا معي. هل قابلت لجنة المقابلة عند الالتحاق؟ لقد فتحت المدارس للراغبين في التعلم على مصراعيها. هل لك إلمام شغف بتعلم اللغة العربية؟ نعم، اللغة حياة، اللغة ثقافة، اللغة شعار، وخاصة اللغة العربية فهي أم اللغات بالاتفاق. لماذا ترغب في تعلم اللغة العربية؟ لماذا ترغب؟ لماذا تحب اللغة أن تتعلمها؟ فقال: تاقت نفسي، اشتاقت نفسي، رغبت نفسي إلى تعلمها عندما عرفت أنها لغة أهل الجنة. قرأنا مرة وأنتم تقرؤون مرة ثانية بصوت جهوري، بصوت رفيع وعال، حتى ألسنتنا هي تستأنس بهذه اللهجة أو بالعربية إن شاء الله. ونحن فيما بيننا لابد أن نكون بيئة فعالة، بيئة قوية للتحدث باللغة العربية. جزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله.